بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل محاضراتنا عن السنسر and transducer. موضوعنا لهذا اليوم أو أول موضوع بهذا اليوم هو sensitivity analysis influence of component variation. شلون نحسب حساسية أو تحليل الحساسية. طبعا الاكيورسي والبريسيشن لبيئة التصنيع المعقدة تعتمد على التصميم وأيضا على التوليرنس بالتصميم أي السماحية بهذا التصميم لكل الأجزاء المتعلقة بها. كذلك بصورة مشابهة إذا كان عندنا تجربة لعدد من الكومبوننت وكل كومبوننت إلى سورس معين، لذلك مجموع هذه الكومبوننتس أو التوليرنس إلها يعطيني توتال أكيورسي بالنهاية، وحسابه يكون ضروري جدا. من وجهة نظر السيستم ككل، هذا البروسيجر لازم ياخذ بالحسبان التغير الانديفيديوال لكل كومبوننت توليرنس. لذلك عندنا طريقة هي الايرور اناليسيس، هذا راح تساعدنا بحساب الايرور بالاكيورسي. طبعا على مود نحسب هذا الايرور، نفرض لو عندنا quantity n هي function معروفة من n independent variable x1 x2 x3 إلى xn، يعني ال n يساوي f of x1 x2 إلى xn. نفرض أنه دلتا plus minus دلتا x1 plus minus دلتا x2 إلى plus minus دلتا xn هي ال individual error لكل quantity. لذلك التوتال ايرور راح يكون بمجموع هذا الايرور ككل، وهكذا فإن n plus minus دلتا n يساوي f of x1 plus minus دلتا x1 x2 plus minus دلتا x2 إلى xn plus minus دلتا xn. طبعا على مود نحصل الدلتا n نطرح ال n من ال n plus minus دلتا n. هذا عملية مستهلكة للوقت، لذلك نستخدم الحل التقريبي باستخدام تايلر سيريز. تايلر سيريز أنه نوسع معادلة 3-2 لتكون بشكل معادلة 3-3 اللي هي f of x1 plus minus دلتا x1 إلى xn plus minus دلتا xn يساوي f of x1 x2 إلى xn plus دلتا x1 partial f على partial x1 plus دلتا x2 في partial f على partial x2 plus نصف دلتا x1 سكوير partial square f على partial x1 plus إلى كل الحدود. طبعا هاي كل البارشال ديريفيتيف هي تقدر بقيم معروفة من ال x1 x2 إلى xn. بما أنه الدلتا x هي small quantity قيمة صغيرة جدا، لذلك الدلتا x سكوير لها يكون negligible أو قيمة مهملة. لذلك معادلة 3-3 راح تختصر إلى المعادلة التالية: f of x1 plus minus دلتا x1 إلى xn plus minus دلتا xn يساوي f of x1 x2 إلى xn plus دلتا x1 partial f على partial x1 إلى plus دلتا xn partial f على partial xn. هذه معادلة 3-4، ومن عندها راح نشتق الابسوليوت ايرور.
اللي هو ال EA ونعرفه بالشكل التالي. ال EA يساوي الدلتا N ويساوي دلتا X1 partial F على partial X1 زائد دلتا X2 partial F على partial X2 بلس إلى بلس دلتا XN partial F على partial XN. من هذا الإيرور أو الأبسوليوت إيرور نقدر نحسب البرسنتج إيرور. البرسنتج إيرور ER يساوي الدلتا N اللي هو الأبسوليوت إيرور على الآن الكوانتيتي في 100% ويساوي 100 EA على N. والريزلت أو الكمبيوتد ريزلت يساوي N بلس ماينس دلتا N على N في 100. في بعض الحالات أنه الليميتيشن للتوتال أكيورسي يكون معروف، لكن الديزاين ليميت للأكيورسي للإنديفيدوال كومبوننت يكون غير معروف. لذلك نستخدم طريقة الإيكوال إفكت. هاي شنو الطريقة وش تنص؟ تنص على أنه كل سورس للإيرور راح ينطي نفس الأماونت للتوتال إيرور. هذا يعني أن الدلتا N يساوي partial F على partial X1 دلتا X1 زائد partial F على partial X2 دلتا X2 إلى partial F على partial XN دلتا XN. كل حد من عندها ينطي نفس الأماونت، لذلك ممكن أن نكتبها بالصيغة التالية: partial F على partial X1 دلتا X1 يساوي partial F على partial X2 دلتا X2 ويساوي إلى partial F على partial XN دلتا XN ويساوي دلتا N على N. طبعا هذا كل الإيرور المسموح هو يكون معروف بالاعتماد على الX1 والX2 والXN اللي هي أيضا تكون معروفة. لذلك partial F على partial XI في الدلتا XI يساوي دلتا N على N. الallowable error المسموح الدلتا XI في كل قياس يحسب بالشكل التالي: الدلتا XI يساوي دلتا N على N في partial F على partial XI بحيث أن الI يساوي 1 2 3 إلى N، وهي هي معادلة 3 7. عندنا طريقة أخرى اللي هي square root of sum of squares RSS. هذا الطريقة مستندة إلى حقيقة أن كل الانسرتينتي تقدر بنفس مستوى الأهمية، وهذا مبين في معادلة 3 8، بحيث أنه الدلتا N يساوي summation I من يساوي 1 إلى I يساوي N دلتا XI partial F على partial XI سكوير كلها تحت الجذر أو مرفوعة إلى القوة نص. طبعا عندنا 3 أمثلة راح توضح لنا استخدام هذه الطرق وكيف راح نقدر نحسب الأكيورسي والإيرور الموجود بهذه السيستمز. نشوف المثال الأول اللي هو example 3 4 speed control system example. A Mechatronic speed control system is used where the relationship between the angular velocity and the force applied is given by the expression omega يساوي جذر F على M R، بحيث أن ال F هي ال applied force بالنيوتن، وال R هي radius of rotation، وال M هي mass of rotating weight
فإذا كان عندنا الام يساوي 200 بلس ماينس 0.01 غرام، معناته هذا هي قيمة الام وهاي هي التوليرانس إلها أو الدلتا اكس أو الدلتا ام. وكذلك بالنسبة للآر يساوي 25 بلس ماينس 0.01 ملم، والفورس يساوي 500 بلس ماينس 0.1 بالمية نيوتن. Determine the uncertainty in the rotational speed. فعلى مود نحسب الانسرتينتي أو الإيرور نحل كالتالي. أولا نحسب السبيد من خلال معادلة أوميجا يساوي F على M R، نعوض بيها القيم الرئيسية اللي هي 200 وال25 وال500، يطلع عندنا 316.23 وهي تمثل الN. بعدها نحسب الابسوليوت ايرور الاي اي يساوي الدلتا ان ويساوي دلتا اكس 1 في بارشل اف على بارشل اكس 1 زائد دلتا اكس 2 في بارشل اف على بارشل اكس 2، وهكذا لكل الحدود. بما انه عندنا ثلاث متغيرات الاف والام والار، راح يكون عندنا ثلاث حدود وثلاثة بارشل وثلاثة دلتا اكس. طبعا الدلتا عندنا هنا موجودة للام وللآر وللأف. نحسب البارشل أوميجا على بارشل أم ويساوي ناقص 0.5 جذر أف على أم بس 3 على 2 جذر آر. نعوض قيم الأف والأم الآر، يطلع عندنا قيمة هاي البارشل هي ناقص 790.57. نحسب البارشل أوميجا على بارشل اف ويساوي 1 على 2 جذر اف في 1 على جذر ام ار. بنفس الطريقة نعوض الاف والام والار ونطلع قيمة هذا البارشل اللي هي يساوي 0.3162. كذلك نحسب البارشل أوميجا على بارشل ار ويساوي ناقص نصف جذر اف على ام في 1 على ار أس 3 على 2. نعوض قيم الاف والام والار وراح ينطينا قيمة البارشل اللي هي 6324.56. الآن نحسب الابسوليوت ايرور الاي اي اللي هو دلتا ان اللي تساوي كل وحدة الدلتا اف في البارشل اف، وعندنا الدلتا ام في البارشل ام والدلتا ار في البارشل ار. طبعا هنا اكو خطأ بالكتاب، هي مو 0.5 هي 0.1. طبعا هنا ال 0.01 بالغرام، فنحولها للكيلوغرام نضرب في 10 أس 3 تصير 10 أس ناقص 5، وأيضا هنا ال 0.01 بالمليمتر نضرب في 10 أس 3 راح نحولها للمتر، أو 10 أس ناقص 3 نحولها للمتر راح تصير 10 أس ناقص 5. بعدها من خلال هاي المعادلة اللي هي الدلتا اف في البارشل اف زائدا دلتا ام في البارشل ام زائدا دلتا ار في البارشل ار، يطلع لنا الابسوليوت ايرور اللي هو 0.229. الآن نحسب percentage error اللي هو دلتا ان على الان ويساوي الابسوليوت ايرور 0.229 على 316.23 ويساوي 0.00725 في 100%، راح يطلع لنا تقريبا 0.072%. طبعا ملاحظة أنه هذه القيم، تلاحظ هنا عندنا قيمة سالبة لكن عوضناها موجبة. ليش؟ لأن هو absolute error، فناخذ دائما القيمة المطلقة للبارشل
ونعوضها بمعادلة الأبسوليوت إيرور. عندنا المثال الثاني اللي هو example 3.5 RLC circuit. The impedance of the RLC circuit operating on alternating current is given by the equation Z يساوي جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير. عندنا دائرة RLC circuit معادلة الامبيدنس إلها هي هاي. فإذا كانت الانسرتينتي لكل من الR والLC هي 5%، معناتها هنا عندنا tolerance متساوية لكل من هذه الحدود اللي هي الR والXL والXC. Calculate the uncertainty in the measurement of Z. جد uncertainty بالZ. The resistance R هي 2 كيلو أوم والإندكتنس L هي 0.8 هنري والكاباسيتنس هي 5 مايكرو فاراد. السوليوشن Z يساوي جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير. فعلى مود نحسب Z عندنا ال XL يساوي أوميجا L ويساوي لنا 2 باي FL، والXC يساوي 1 على 2 باي FC، والF عندنا 60 هرتز. نقدر نحسب الXL من قيم الكومبوننت راح تكون الXL هي 301.6 والXC 530.52. نحسب الZ اللي هي تمثل الN جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير ويساوي 213. لازم الآن نعرف السماحية لكل من الكومبوننت. بما أنه السماحية هي 5%، فراح تصير السماحية للR هي 2 كيلو أوم بلس ماينس 5%، يعني 2000 بلس ماينس 100 أوم. وكذلك بالنسبة للإندكتنس 0.8 H أو هنري زائد ناقص 5% راح يساوي 0.8 بلس ماينس 0.04 هنري. كذلك بالنسبة للكاباسيتنس 5 مايكرو فاراد بلس ماينس 5% راح يساوي لنا 5 في 10 أس ناقص 6 بلس ماينس 0.25 في 10 أس ناقص 6 فاراد. وهذا هو الناتج النهائي 5 في 10 أس ناقص 6 بلس ماينس 250 في 10 أس ناقص 9 فاراد. بعد ما حسبنا الزد طلعت 213، وعرفنا الدلتا R والدلتا L والدلتا C، راح نحسب الابسوليوت ايرور. على مود نحسب الابسوليوت ايرور اللي هو الدلتا N، لازم نحسب البارشل لهذه الكومبوننت الثلاثة اللي هي الR والXL والXC. لذلك partial Z على partial R يساوي R على جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير. نعوض بيها قيم الكومبوننت الموجودة، راح يطلع لنا البارشل أو قيمة البارشل 0.99. كذلك بالنسبة للXL partial Z على partial XL يساوي XL ناقصا XC على جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير. نعوض قيم الXL والXC والR يطلع عندنا البارشل XL ناقصا 0.114. كذلك بالنسبة للXC partial Z على partial XC يساوي XC ناقصا XL على جذر R سكوير زائدا XL ناقصا XC سكوير. نعوض قيم ال XC وال XL وال R يطلع عندنا 0.114. نحسب الابسوليوت ايرور اللي هو دلتا N يساوي 0.99 في 100
اللي هي الدلتا بالنسبة للآر، و0.114 في 0.04 الدلتا بالنسبة للأكسل، و0.114 في 250 في 10⁻6 اللي هي الدلتا بالنسبة للإكس سي، ويطلع عندنا الأبسوليوت إيرور هو 99.9. على مود نلقى البرسنتج إيرور نقسم هذا الدلتا ان اللي هو 99.9 على الان اللي هي في 200 اللي هي 213 في 100%، يطلع عندنا البرسنتج ايرور هو 4.96%. عندنا المثال الثالث اللي هو resistance measurement. Constantan is an alloy. الكونستانتانت هي عبارة عن سميكة 55% منها كوبر نحاس و45% منها نيكل which is used in the construction of strain gauge. تستخدم لصناعة السترين جيج. إلها الريسستيفيتي هي 49 في 10⁻8 أوم بالمتر. فعندنا length of constantant wire is calculated using the formula. طول هذه الواير لهذه السبيكة هو يقاس عبر المعادلة التالية. L يساوي R AC على رو C، بحيث R هي 90 أوم والAC 7.85 في 10⁻7 meter square. If the uncertainty in the measurement of RA and ρ is about 10%، يعني هنا التوليرانس أو الإيرور بالكومبوننت هو متساوي لكل وحدة منهم ويساوي 10% من كل وحدة. في هذه الحالة in each case calculate the absolute error in the measurement of length of the wire. If the total error is to be limited to half of the calculated value above, how do you allocate the accuracy to the individual measurement؟ هنا يقول إذا total error هو أقل بنسبة النصف فكيف راح تحسب الأكيورسي لكل component؟ فعندنا ال L يساوي R على AC على OC، ونحسبه من هذه المعادلة نعوض القيم مال ال R وال AC وال OC 90 في 7.85 في 10⁻7 على 49 في 10⁻8 ويساوي 144.18%، وهذا هو يمثل ال N. عندنا ال R هي 90 أوم بلس ماينس 10%، يعني 9 فقط هي الدلتا R. عندنا ال AC 7.85 في 10⁻7 متر سكوير، في 10% منها راح يطلع التوليرانس مالتها بلس ماينس 7.85 في 10⁻8 متر سكوير. الرو سي 49 في 10⁻8 أوم متر في 10%، يطلع عندنا التوليرانس بلس ماينس 4.9 في 10⁻8 أوم متر. نحسب البارشل لكل جزء أو لكل كومبوننت اللي هي الآر والأي سي والرو سي، ونطلع قيمتها على مود نحسب الابسوليوت ايرور. لذلك البارشل L على بارشل R يساوي AC على رو سي ويساوي 1.602. بارشل L على بارشل AC يساوي R على رو سي ويساوي 1.84 في 10⁻8. بارشل L على بارشل C يساوي ناقصا R AC على رو سي سكوير ويساوي ناقصا 2.94 في 10⁻8.
نحسب الابسوليوت ايرور اللي هو الدلتا ان يساوي البارشل للار في الدلتا ار زائدا البارشل للاي سي في الدلتا اي سي زائدا البارشل للرو سي في الدلتا رو سي ويساوي 43.25%. البرسنتج ايرور هو الدلتا ان على الان ويساوي طبعا في 100% ويساوي 30%. هذا هو المطلب الأول. المطلب الثاني يقول إذا هذا الايرور قل بنسبة النصف احسب الانسرتينتي لكل كومبوننت. فالحل عندنا أنه بما أنه الانسرتينتي هي متساوية لكل من الكومبوننت فهاي ال 15% راح تجزأ على كل واحد من عندهم فراح تصير 0.15 على 3 في الان على البارشل للآر فراح تطلع عندنا الآر أو الدلتا آر بلس ماينس 4.5 أوم. وكذلك الحال بالنسبة للأي سي اللي هو الايرور ل 15% على 3 يعني نطلع قيمة التوليرانس بالنسبة لهذا الكومبوننت فقط في الان على البارشل اي سي يطلع عندنا الدلتا اي سي اللي هو بلس ماينس 3.92% في 10 ناقص 8 متر سكوير. وعندنا البارشل سي اللي هي 0.5 أو عفوا 0.15 في الان على البارشل للرو سي على 3 يساوي بلس ماينس 2.45 في 10 ناقص 8 أوم متر. الآن نشوف أنواع السنسرات ومن ايش تتكون. نبدأ بالجزء الأول اللي هو the sensors for motion and position measurement. عندنا الانتجريتد manufacturing environment عادة تتكون من أولا machining centers مراكز المكننة manufacturing seals خلايا التصنيع inspection stations محطات المعاينة material handling نقل المواد devices الأجهزة packaging centers مراكز التغليف area where the raw material and finished products are handled مساحة لحفظ المواد والمواد المصنعة ونقلها. طبعا الانتجريتد سيستم مونيتور الانفايرمنت يسوي معاينة للانفايرمنت بيئة العمل على مود يفهم عملية إنتاج القطع في هذه البيئة. طبعا السنسور تتعامل مع الكنترولر وتنطي إيعازات أو حالة العملية في بيئة العمل. طبعا الكنترولر يرسل إشارة إلى الأكتويتر على مود يعدل الريسبونس مال السيستم وبالتالي يتحكم بالفانكشن مال السيستم. فعندنا نوع من السنسرات اللي هو الموشن ميجرمنت سواء كان displacement, position, velocity, physical objects هي ضرورية جدا عادة بالفيدباك كنترول applications. فعندنا الموشن ترانسديوسر هي كلاس من الترانسديوسر اللي يستخدم لقياس الميكانيكال quantities والتي تتضمن الديسبليسمنت الفورس البريشر الفلو ريت والتمبريتشر. هنا اكو ملاحظة
لازم ننتبه لها، اللي هي primary and secondary transducers. في بعض الأحيان أنه الترانسديوسر يقيس ظاهرة معينة لقياس متغير آخر. طبعا هذا يتم عبر تو ترانسديوسر، واحد يقيس إشارة معينة والثاني يحولها إلى إشارة أخرى. كمثال على هذا الشيء هي السيستم اللي يقيس الفورس واللي متكون من السبرينج. هذا السبرينج قد ما تسلط عليه فورس يحول الفورس إلى displacement، وبالتالي الميكانيكال displacement راح تكون متناسبة مع الفورس. لكن هذه الديسبليسمنت تحول بشكل آخر عبر ترانسديوسر ثاني إلى إشارة كهربائية. هذا الترانسديوسر الثاني نطلق عليه secondary transducer. فهاي ملاحظة مهمة جدا ممكن أن ننتبه لها. الآن عندنا selection criteria of a transducer، شلون أو آلية اختيار المتحسس. أولا range of measurement، ما هو مدى القياس. ثانيا suitability of the transducer for such measurement، ملائمة هذا المتحسس إلى بيئة القياس. required resolution، الدقة المطلوبة. material of the measured objects، نوع المادة المقاسة. available space، المساحة المتوفرة. environmental conditions، بيئة العمل. power available for sensing، الطاقة المتوفرة للمتحسس. الكوست، كلفة هذا المتحسس. production volume، حجم الإنتاج. طبعا هنا الترانسديوسرز اللي هي للإلكتريكال، إلكتروميكانيكال، أوبتيكال، نيوماتيك والبيزو إلكتريك، هي كلها أنواع اللي تقيس الموشن ميجرمنت. في المحاضرة الجاية راح نكمل the transducer classification based on the principle of transduction. شكرا لاستماعكم.